استني شوي. هدول أحلى صور بتصورن بكل حياتي. مو بس أنت بتحبني، كمان في حدا تاني غيرك وبيحبني أكتر منك. الكاميرا، أنا عم أحكي عن الكاميرا. خد شوف هالصور شو حلوين. شكلي كنت عم بتخيل. بتعرف مثل يلي بالأفلام، إذا ما أخذت فرصتك من أول مرة لازم تحاول مرة تانية. وين سرحت؟ راجا؟ أنا واقفة عم حاكيك وأنت شارد بغيري وتاركني هيك؟ بمين عم تفكر؟ ناينا، فوتي لجوا وغيري ثيابك. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.